خاوتنا السلام عليكم، مرحبا بكم. زاد دخلنا arrivage تاع veste sweat خوتي العزاز، زاد دخلوا فيها كامل les couleurs. veste sweat خوتنا صنع تركي، قماش تاعها في ال coton، متوفر فيها 9 les couleurs. هاليك خوتنا العزاز، مقاسات فيها من ال M حتى لل double XL. هكذا خوتنا quantité كاينه، اصحاب الكميات سومه خاصة ان شاء الله. deuxième modèle او عندنا tricot lycra في النظيف. هكذا خوتنا المقاسات تاعو فيه من ال S حتى ال XL وزوج حبات M. او فيه les motifs خوتنا، اللي يحوس les motifs يدخل la page ولا يبعث لنا في la page نعطولو كامل les motifs. هكذا خوتي العزاز بقات لنا كمية اخيرة تريكو في ال moucheté في ليكرا خوتي العزاز، اللي يديها كامل نديرو له سومه خاصة خوتنا، راهو solde سومه l'affaire خوتي العزاز. مقاسات تاعو من ال S حتى لل double XL. هكذا خوتنا تصاور تاع les modèles تلقاوهم داخل la page. كاش استفسار خوتنا مرحبا بكم.